السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. متتبعين ديالي العزاز، كي دوزتو نهاركم؟ كنتمنى من الله تكونوا بخير وعلى خير نتوما وليداتكم وعائلتكم. واليوم راني خرجت ما حضرتش مع بناتي على الفطور، لقيتهم داروا الفطور وجدوا الفطور. بغيت نشارك معكم الطبيله ديالي. هنايا عندي ملويات سمنات، وهنايا ملويات معمرين، وهنايا الفول مفور اخوتي شاركت معكم. هنا الشباكيه البيض، هادو ملويات مدورين، هنايا ملويه كبيرة تحتهم حتى هي ملويه مدورة. هنايا البطيبطات معمرين اخوتي بالطون والمايز وبطاطا ومطيشه المايونيز. هذا البيض مسلوق. هنايا هذا الطاجين، طاجين بالكفته ديال الحوت كما كتشوفوا متتبعين، جاي ما شاء الله. الحوت راه عندي في الفران كيطيب حتى ناكلو هذا الشيء وعاد غادي نتبعوه ان شاء الله باذن الله. عندي الحوت مشوي، نديره كيتشوى، هذاك اللوز ديالها تاي مشحر بالنعناع. توحشنا خوتي النعناع، شحال هادي معمرنا به، نديرو الشيبة. ايوا البارح جبت شي قامه حرشه، كيحيد اخوتي اتاي بالنعناع، كيحيد حتى العطش في الفطور. وهذا كان الفيديو ديالي معكم المتتبعين ديالي العزاز. بالصحة فطوركم، ما تنساونيش بال like وال partage مع العائلة والحباب، فضلا وليس امرا. بارطاجيو لي هذا الفيديو الى عجبكم. هنا عندي متتبعين العزاز، عندي هذاك بواجو غسلته مزيان وقطعته هكا، فلحته من هاد البلايص باش ندخلو الملحة والكمون. انا كيعجبني نديرو غير الملحة والكمون والحامض، كنخليه كيرقد ديك الساعة ديال المكانة كيشرب ديك التتبيله، وعاد كنقليه. ايوا صافي، هذا كان الفيديو ديالي معكم متتبعين ديالي العزاز. هانتوما درت له الحامض وغادي نخليه حتى ان شاء الله نجوعو شوية. راكم عارفين الانسان في رمضان ما كيقدش ياكل، وعاد ان شاء الله نقليه وهكا كيجي خفيف، ما كيجيش بديك الشرموله كيتقل على الخاطر. هذا كان الفيديو ديالي.